عم تشوف؟ ايه ايه. هاي قنبلة مسمارية ضربوها عليه. هاي شبيحة بشار، قنبلة مسمار ضربوها، هي شوف اجت بعينه. الله لا يعطينا العافية. قديش عمرك عمو؟ 10 سنين. الله لا يوفقهم، هي شبيحة بشار، طفل قنبلة مسمار ضربوه بين الأطفال. هاي باب سباع هاي.